خير عليكم. راكم تشوفوا دوك راهم اعتقلوا فتحي غراس من الكارتيه من الدار. دوك صدموا لي للدار، راكم تشوفوا. ها دوك رفدوه من الدار. هاهم الدواء. تدير طيبور تروح. هاهم فتشوا داري، راكم تشوفوا كيفاش كاع خربوا لي دار. شوف لا هاهم صدموا للدار، شوف كيفاش خربوا لي داري كامل، راكم تشوفوا. هاي الدار كيفاش خربوها. لقاو الملاير، سرقنا الملاير. شوف الدار تاعه. شوف الشرطه واش دير. شوف راكم تشوفوا. هاي لا بيركيزيسيون. هاهم صدموا لي للدار، دوك رفدوا في الراس لو كورديناتور دو ام دي اس. راكم تشوفوا. هاي الدار كيفاش فتشوها كاع، راكم تشوفوا. ما خلاو حتى بلاصه في داري، غيان ديتو. راكم تشوفوا. كلشي جبدوه، كلشي جبدوه، راكم تشوفوا. هاي نوريلكم. لقاو الملاير. هاي شوفوا. هاكم شوف. هاي فتشوا لي كاع الدار، كاع شوف. فتشوا كاع الدار، كاع فتشوها كاع. هاي فتشوها. لقاو الملاير تاع اللي سرقوهم جماعتهم. هاي الدار كيفاش قلبوها كاع الدار. الخير عليكم أزول في اللون. ديمانش جي فيزيتي فتحي، لقيتو دو بون مين. المورال ما نهضروش على المورال، انا دائما المورال فتحي ما نخافش عليه. هذا الكوتي دائما عنده لو مورال، كاع لي سيتوياسيون الى لو مورال. انا تقلقت شويه على لا سونتي تاعو، باسكو نهار رفدوه كان مغريبي. Il était très malade. C'était par rapport à ça. Mais كي شفتو نهار الحد كان il va bien وشرب دواء وريح. هو حكى لي بزاف بوكو بلوس على الحراكيين لا سيتوياسيون تاعهم. حكى لي على شفيق مجاهد اللي دار غريف د لا فان 30 جور وفي ان سيتوياسيون شويه ماشي مليحه، وراه في لوبيتال. اي اوسي حكى لي على الرقاد، وكاين لاصال اللي ترفد 40 واحد فيها 80 واحد. الناس كاين ديتنيو ولا محبسيه ما يلقاوش يرقدوا، ما كاش بلاصه باش يرقدوا. كاين مشكل تاع الماء اللي راهم يشريو باسكو يا مونك دو، كاع المحابسيه يشريو في الماء. صدق اون جينيرال حكى لي لا سيتوياسيون تاع الناس، وحكى لي على لي دو فيو اللي راهم هما ماشي حراك مي مساجين معاه. حكى لي على لا سيتوياسيون تاعهم، اون جينيرال حكى لي على الناس تما، ما حكاش على روحو كاع. سي توجور ما حكى على روحو. دلال مي سوكيب بوكو بلوس دو لا سيتوياسيون دي زوتر كي ميليتون هكا يحكي على الناس، ما يحكيش على روحو. كان بريباري ماشي اكسبتي، كان بريباري دي صافي تري لونطون دوبي الحراك. كان بريباري بلي كان نيمبورط كيل مومون يزدبو يرفدوه، ومن بعد لا سين ولا كيفاش منين اون سي با. مي الاعتقال تاعو كنا نستناو فيه نيمبورط كيل مومون باسكو ميليتون اون بليس بارابور لي فيديو. هو ما حبسش كاع دوبي الديبي تاع الحراك حتى وين الدواء ما حبسش. ولي بوبليكاسيون شاك جور دي فوا يلحق حتى سي بوبليكاسيون دي فيديو chaque semaine عنده 2 فيديو 3 ça dépend كل مرة كيف. c'est-à-dire voilà كان على بالو راح يروح للحبس يتسي بعد لو مومون يسي. شوف انا كنت في البلاد، كنت في دارنا في أمشراس.
روح جينا كان عندنا مناسبه ومن بعد جينا لبن عكنون. انا عيطوا لي كنت في بن عكنون قالوا لي راهم اعتقلوا فتحي غراس من الكارتي كيت كونستانتين. ومن بعد تم رفدت التليفون باش نعيط له ومن بعد قعدت نعيط له ما يرفدش. جي سي با نورمال و على فان وقيلا سي فغي. حكمنا الطوموبيل انا ولا ما فامي وجينا لقيت باب تاع الدار محلوله. يافي 3 بوليسي كانوا باينين باسكو فتحي كان داخل الشومبرا مع واحد اخر كان يفتش. 3 بوليسي كانوا باينين. صدمت عليهم قلت لهم واش راكم ديروا في داري؟ انا في الاول كان حسبت لي كسروا الباب. جو ني با كومبري بليك راحوا جابوا بيركيزيسيون باش يفتشوا الدار. بعد قلت واش راكم ديروا في الدار هنايا؟ حتى خرج لي فتحي قال لي ما تخافيش ما تقلقيش ما تخليش عيني هنايا. ومن بعد بداو فتشوا شومبرتي فتشوا لا شومبر دوزيام شومبر. ومن بعد فوالا جاو للصالون هنايا يفتشوا لقاو دي بونكارت تاع الحراك. لقاو داو لا فوتو تاع عبان رمضان الله يرحمه. لقاو شعار تاع الدوله مدنيه ماشي عسكريه زعما البوليسيه لاك سيونتيفيك الصور هذاك السلوغان شوفوا دوله مدنيه ماشي عسكريه داوه اوسي. ومن بعد يافي ميم دي فوتو تاع لي ديتنو اللي داوهم. و يافي ان درابو بالستينيان الصحراء الغربيه داوهم اوسي. وحاجه واحده اخرى اللي داو لا ليست تاع البيرو دي ميليتون البي في دو بريزونس تاع البيرو و كونساي ناسيونال تاع الام دي اس داوهم باسكو حنا جبناهم على جال واحد بن حاله باش نديوهم للتريبيونال بور دير بليك فوالا ستان كادر في البارتي. جبناهم باش نديوهم على فان بعد قال لك لا نديوهم. ويافي دي فوي وين كان فتحي يكتب شاك فوا زادوا داو زعما يقراو واش هو يكتب. هو واش يكتب هنا يكتبوا في الفيسبوك ما عندنا واش نخبيو فوالا. وبعد انا تمتم غير حبطوا في لي زيسكالي جريت الشومبرا جي كاميريتو كذا لا فاصون كيفاش ايتي امباركي لا بوليس داخل لا فواتور. شفتو اون فواتور نوار اي اون اوتر فواتور بلانش وزدت كاميريتي كاع لا سيتياسيون تاع الدار كيفاش رجعوها فوضى كيفاش قلبوها كاع قلبوا الدار قلبوا حوايج قلبوا الدنيا كاع الكتابات شغل رانا مخبيين كوكايين ولا مخبيين ملاير راح يلقاوهم عندنا. بالك الكوكايين يدخل ديرنييرمون من وهران جا ديريكت لدار فتحي غراس. هذا النظام ظالم قتل في 2001. ما تنساوش هذا بوتفليقه الكذاب ورأس الكذب هو اللي علمهم الكذب. قتل 128 شهيد في 2001 بلا ما نهضوا على التسعينات والصراع بلا ما نهضوا في ال88 والصراع. ما ننساوش بلي هذا النظام للحفاظ على مصالحه قد يصل الى القتل. الناس تحرقت ونسات اسرتها مومو والنظام قاعد يقمع. نحكي لكم برك حادثه صارت مع حميد فرحي الله يرحمه على افير تاع بابا نجار. نهار كان تجمهر تاع مواطنين جاو من ولايه غردايه. حميد فرحي خرج من السياج وطلعوه لا بوليس طلعوه من السياج وداوه. قالوا له كيفاش انت ماشي مصابي وتروح تتظاهر على بابا نجار. حميد فرحي بالحس السياسي تاعو كانت النشيد الوطني مور البوليسي هذاك ولا انسبكتور ولا كوميسار ما باش يكون. قال له ما تحشمش تهضر هاد الهضره وموراك قسما اللي كتبوا مفدي زكريا. هادو ولاد الاستعمار ويعلموا الناس اللي نوايا يخموا كيما الاستعمار بلا ما يمرقوا. الجزائر والثوره هي اللي خلات ديدوش مراد وليد لاردوت يولي القائد تاع الولايه الثانيه في الشمال القسنطيني. هي اللي خلات العربي بن مهيدي وليد عين مليله يولي القائد تاع الولايه الخامسه في الوهران. هي اللي خلات حساني عبد الكريم الشهيد تاع واد سوف يموت في الولايه الثالثه. هادو حبوا يرجعونا كيما وقت الكولون. تمشي في ديدوش مراد يخليك تحس بلاك تمشي في لارو ميشلي كود تاع لانديجينا. واش راك دير هنا؟ سي بور سا الاستبداد تلميذ الاستعمار.
وتلميذ أحمق لأنه لا يعلم بأن الاستعمار جامي يحفظ الدرس ويدي طريحة. يبقى حنايا صح ولاد عميروش وهما ولاد بيجار. سي بور سا في اللحظة الأخيرة أنا نكتشفوا بلي أنا نحاربوا في نظام إلي لا بور اونتروتونير حاجة اسمها لو نيو كولونياليزم. هذا الرسالة لازم نوصلوها. ما كانش دوكا منطقة وسطى ما بين النظام وما بين الحراك. إما راك مع الجزائر تاع الثورة تاع الديمقراطية، جزائر الثوار اللي راح تورث نوفمبر تاع الصح، ولا راك مع ولاد بيجار. سي بور سا لازم نكملوا وما نبكيوش وما نشكيوش. هادو الناس لم يدخلوا الحباس ذخيرة في النضال تاعنا. هادو هما اللي يخليونا نكملوا كيما عميروش اللي هذه كان تغسل هو اللي خلى لي زرجيه يكملوا ويقولوا نحاوزوا فرنسا لاخر رمق. تحيا الجزائر وسننتصر. شوف ديجا برومييرمون ما عطاولوش ديجا التليفون باش يعيط لي بور مانفورمي باسكو كي يحكموا واحد عنده الدروا ان ابل باش يعيط لا فامي تاعو ينفورميهم يقول لهم غدوه من داك نجوز ولا راني في الكوميساريا. باسكو هو كي قال لي يعني يديوني الكوميساريا تاع باب الواد جيتي با سور مي قلت نستنى حتى وين يتليفوني لي ونشوف اسكو سي فري ولا سي با فري. من بعد ما عيطليش غدوه من داك نضت صباح بكري كان عندنا محاكمه تاع وحيد بن حاله لو كادر تاع الام دي اس. قلت نروح المحاكمه ابخي جو في شيرشي في لي كوميساريات وكامل ولا نروح باب الواد ومن بعد جو في شيرشي ايور اذا ما لقيتوش في باب الواد. ومن بعد هكذاك 10h30 هك 10h30 وقيله عيط لي مون بو بير il m'a dit بليك خلاص فتحي راهو يديوه الباينام راح يجوزوه ماتنون. صدق ما خلاوه يعيط ليا ما خلاوه يعيط لي زافوكا باش ينفورميهم كون كو حيجوزو. اي فوالا من بعد تما بديت نعيط لي زافوكا. اي لي زافوكا كاع كانوا في الرويسو باسكو يافي اكثر من 30 واحد حراكي حيجوز صافي كاع كانوا موبيليزي في الرويسو. يافي مراحي لو ماتر مراحي كان سور بلاص في باينام هو اللي رافع. رحنا حنا ان جروب تقاسمنا جروب ام دي اس رحنا النص راح الباينام والنص قاعد في الرويسو مع واحد. هو ينا بانيي va panier parce que déjà هو ستا ميليتون اي اوسي لو بروميير ريسبونسابل تاع الام دي اس. il assume كاع لي فيديو تاعو كاع لي بوبليكاسيون تاعو كاع لي بوزيسيون بوليتيك تاعو. سيتادير مع البروكورور كان كيفاش يقولوا عيني عينك. صديق ما كانش رجع له الجواب كما لازم الحال. ومن بعد البروكورور كي شاف هكذاك n'a pas pu prendre une décision ما باليش تكاكا ولا. ومن بعد رماها لقاضي التحقيق. قاضي التحقيق كيف لا ميم شوز كان سون بيتي فتحي جاوبو فو كونفيرمي قال له دزو معاهم سي صح. وي كي قالوا اذا قالوا فتحي قالوا دز معاهم كي انت كي عطاو كي اللي عطاو لك لي زوطر اللي عيطوا لك في التليفون. فوالا جي بلوري ميم باسكو سي ديفيسيل وي باش نوالف واحد بلا بيه. سي صدق راني نوالف دو شوز. راني نوالف راهو في الحبس راني نوالف شويه بلا بيه. صدق نعيش هكا وحدي بلا بيه مي سي تري ديفيسيل اي جو بونس بزاف لي فامي تاع لي ديتنو لي مامون les femmes, les enfants aussi, c'est très difficile. Leur papa راهم في الحباس وصايب صايب يكون واش يكون الحبس حبس. صدق ما حبس هو الحبس هذه لازم بيان سور. لو كومبا كيما قال لي هو نهار الحد كي شتو لو كومبا كونتينيو. انت انكوراجي كونتينيو ولا قال لك شويه ترانكيل باسكو بالك الحبس بالك؟ ابدا بالعكس قال لي كملي ما اللور ما كاش كما يقولوا لي زاجير ما شارير ما كاش ما نوليوش اللور ما كاش ما نوليش اللور. صدق مع هادو تسكت ولا ما تسكتش داخل الحبس نيمبورط كيل مومون يقدروا يجبدوا لك حاجه عفسه بالك انت نسيتها كامل حاجه قديمه تاع ما باليش 2018 يديوك الحبس. صدق ماشي كي واحد يقول نسكت بالك ما يديونيش. نو انا راح نجوزو كاع عليها. صدق كي تسكت ولا تهدر كيف صدق لازم كيما قال طاهر جاو تهدر خير. صدق تهدر تموت ما تهدرش تموت تهدر وموت.
نحاولوا نكملوا في الطريق رانا اون في ديرنييرمون ديكلاراسيون رانا نحاولوا انه اشاك فوا نتلاقاو نهضروا على لا سيتوياسيون بوليتيك على نديروا دي ريونيون فوالا سادير اشاك فوا رانا دايمين مطمومين نتلاقاو سادير اون فورم دو سوليداريتي اوسي اون كونتينيتي نكملوا لو كومبا والنضال. Au sein de parti, vous ne pensez pas à nommer un secrétaire par intérim en attendant que فتحي يخرج ولا تكملوا هكذاك؟ أنا مكملين هكذا بعد جو نسي با جو بو با تو ريبوندر على هذا السؤال ما نقدرش نجاوبك على هذا السؤال ما خممناش بور المومون ما اون با ابوردي هذا السوجي لا لي بورت تاع الام دي اس دائما محلولين لكل المناضلين لكل الحساسيات السياسيه الموجوده في الجزائر في الحراك سورتو موجوده في الحراك كل الحساسيات السياسيه موجوده اللي يحب يدير اكتيفيتي ديجا غدوه كاينين اكتيفيتي في السياج كونفيرونس دو بريس تاع كوميتي كونتر لا تورتور غدوه راح يديروا تما كونفيرونس دو بريس صدق حنا نكملوا الخدمه تاعنا الشغل فتحي راه معنا او كاين خلا كاين ان بارتي كاين دي ميليتون كاين سي لا كونتينيتي تو الطون نكملوا في الخدمه والسياج دائما محلول لكل الناس اللي يحب يدير اكتيفيتي اللي يحب انا نشوف بليك سي ان مومون ديفيسيل برك انا ندوزو به ندوزو عليه même un moment difficile mais un moment aussi de détermination c'est-à-dire un moment de détermination pour les militants de la volonté mais maintenant aussi لازم une organisation c'est-à-dire les marches ملاح c'est-à-dire ماشي كي ما كاش لي مارش نقولوا ما كاش الحراك ديجا لي ديتوني اللي راهم في الحراك اللي راهم في الحراش سي الحراك دوكا لازم تكون صدق نحاولوا انه نترجموا هاد الحراك لي مارش كاع واش كاين كامل في ان اورغانيزاسيون اللي راح يكون اللي راح دير ان بروجي بوليتيك اللي يلقاو فيها كاع لي زالجيريان اللي يلقاو رواحتهم في هاد لا فeuille de route. En tant que militante, vous êtes optimiste? Oui, bien sûr, optimiste toujours, oui. واش خلاك تكوني optimiste؟ واش يخليك تكون optimiste؟ الشعب ما ولاش ما دخلش للدار البارح برك شكون قال البارح في اودان مالغري كاع لا ريبريسيون ناس كاع في الحباس وفي الجي راهي كازيرنا تحبط الالجي سونتر اودان لا رو ديزلي تقول لك تمشي في كوميساريا راك داخل الكوميساريا تمشي كوميم لي زالجيريان ما خافوش خرجوا قالوا واش يخموا قالوا دوله مدنيه ماشي عسكريه قالوا تبوا المزور صديق ما انا طونك الشعب راهو برا ومازالوا شفنا الفوت تاعهم لا ماسكارات تاعهم تاع الفوت شفنا الشعب رافضا تاما لكل المهرجانات اللي راهو يديرهم فوالا صديق الشعب بالعكس او غير يزيد او يونجاجي او يلتحق كل واحد كيفاش راهو يلتحق باسكو حنا رانا نفوكاليزيو غير على لي مارش تاع فوندردي لا الحركه كبير حاجه كبير فكره كما قال بورقع الله يرحمه الحركه وفكره انا ديرنييرمون رحت لبلاد الامشراس ماتت عمتي الله يرحمها كانت جنازه كنت مع دي فام لا بلوبار كانوا دي فام او فوايي
كاع كانوا يهضروا على الحراك، كاع كانوا يهضروا على الحراك. سيتادير الحراك خلاص ولا اون ايدي ما تقدرش تحبسها، امبوسيبل. سيتادير ماشي بلا بوليس ولا ريبريسيون زعما يديو لي ليدر يديوهم الحباس لاحين، نو نو با دي تو. قلت لك لي فام فوايي داخل الديور، تدخل للدار تهضر الحراك، تروح للقهاوي تسمع الحراك، تروح الجنازات تسمع الحراك، تروح العاس الحراك، بارتو بارتو. كما قال بولكاع الحراك فكره والفكره لا تموت. انا فرحت بيان سور، فرحت بالتضامن الواسع اللي تلقاه الاعتقال تاع فتحي. شفت لا بريس انترناسيونال كاع هضروا عليه، سوا بالعربيه سوا اون فرونسي سوا كاع لي لونغ هضروا على فتحي، على لاريستاسيون دو فتحي غراس. ميم في الجزائر كاع لي توندونس بوليتيك هضروا على لاريستاسيون تاعو. بعد لافافاس ان سيغتان مومون كنا معاهم في الباد، دوكا داروا ان اوتر شوا و ربي يعاونهم. مي كوميم حاجه مليحه، تضامنوا مع فتحي. On sait des parties que كيما لمس بها عبد الرزاق مقري، ميم سي البارطاج ريان افيك فو مي وي لا وي تضامن مع فتحي. واش راح نقول لك؟ سي بون شوز، سي ان بون شوز كنت بان. وي حاجه مليحه. مي اوسي كي tu cautionnes le système. انا جو بوز لا كيستيون باسكو مليح تتضامن مع المحقور، مع مي ماشي رجل هنا ورجل له. الانسان لازم يكون تري كلير دون سي بوزيسيون بوليتيك. راح تكون لا كاساسيون هاد الايامات بارابور لايدا، باسكو ما صدرش الحكم نهائي في حقه. سادير راح تكون اون كاساسيون بارابور لايداع. سادير لي زافوكا حيطلبوا اشاره من برا ماشي من الداخل. فوالا سادير لا كاساسيون تكون بارابور لايداع ماشي على الحكم، باسكو مازال ما صدر حتى حكم في حقه. اسكو هي ان كوليكتيف دافوكا سبيسيال فتحي ولا؟ بور لو مومون سي مريح و ان جروب دافوكا ما نعرفهمش، مي بور لو مومون مريح اللي نعرفو مليح وبوشاشي وكاين كاع هما يخدموا كاع اونصومبل، يبارطاجيو لي طاش، هما يتفاهموا بيناتهم كيفاش يخدموا. ما نقدرش نهضر عليهم على لي زافوكا كيفاش يخدموا باسكو حاجه تاعهم سي انترن. Et vous pensez pas appeler d'autres avocats? D'autres زعما par exemple Pour, je sais pas, pour rejoindre le collectif s'il y a des اللي حاب يجي ماشي حتى ونعيط انا. كي تكون اون كوز نوبل وكامل ما تستحقش تعيط للناس. سي تو ان افوكا هو اللي كي سونغاج وحده. هذه ماهيش زعما ماشي يحكموه بسراق ولا باش نروح نعيط افوكا، حكموه على لي بوزيسيون بوليتيك تاعو. سي اللي شاف بليك راهو في هاد لو كومبا يجي وحده، هو يدافع على فتحي ماشي حتى وين نقول له ولا. بالك انا ميم لا غراس هادي صح، لا غراس على واش؟ على كاش ما داروا، على كاش ما داروا دار لا غراس. يدي الشيعه برك، الشيعه زعما دار لا غراس على كاش ما سرقوا، كاش ما نهبوا، كاش ما كسروا، كاش ما داروا. يا خا داهم على لي بوزيسيون بوليتيك تاعهم، على التعبير على الراي تاعهم، داهم الحبس. على واش يدير زعما لا غراس باش يدير زعما يقول بلي كان انا سمحت لهم. على واش تسمح؟ على واش يسمح؟ ما فهمتش على واش يسمح. يسمح باسكو انا عبرت على الراي تاعي، انا ما نعترفش به، ولا انا نقول ولا الديتني يقول انا حبيت التغيير تديني الحبس. يدير لا غراس ولا ما يديرش، ما كاش منها. كيما داوه فيها تعسف، كيما داوهم تعسفيا داروا لا غراس تعسفيا. انا نشوف غير التعسف انايا. كيقول لي لا غراس ولا غراس، على واش دير لي لا غراس؟ ما درت والو باش دير لي لا غراس، برك يحوس زعما يجيب الشرعيه لروحو، زعما باش كيفاش يقولوا يتعاطفوا الناس واحد اخرين، ولا يقول كا فوالا شفتوها ودار لا غراس. لا ما داروا والو ما باش يدير لا غراس. نو لا غراس يديروها للسراقين، يديروها
المجرمين يديروها لهذو، ماشي اللي يعبر، ماشي اللي قال لا للتبون ولا قال نعم للتغيير اللي يديوها للحبس. هذا دي الديبي ديجا سي ما كاش منها، سي ان نورمال. ابري وحيد فتحي ما راكيش خايفه انتيا؟ واش نقول لك كيما قالوا لا انا كاع خايفين. واش نقول لك، انا راني في البارتي، راني اونغاجي صافي تري لونطون. كيما جات هذيك هي مانيش الاولى، راهم 330 ديتني في الحبس، راهم 330 في الحبس، مانيش الاولى مانيش الاخرى، مامي لا داوني مانيش الاخرى ولا رانا كاع في الطريق. سي بور سا ما نسكتش، صدق ما كنت تسكت يديوك، ما نسكتش. النظام هذا ما يترباش كما قال لو جينيرال جاب. النظام هذا راهو تلميذ تاع الامبرياليزم. الامبرياليزم تلميذ فاشل ما يترباش وعمره ما يتعلم الدروس. جامي شعب فطن وقرر المصير تاعو بيده وفشل وانهزم. الشعوب عندما تستيقظ تنتصر لا محال. الشعوب عندما تستيقظ تطيح بالجبابرة لا محال. الشعب الجزائري حاول الحلف الأطلسي في 54 62 58 دوغول دار لو بلون شار، جاب الحلف الأطلسي باش يكسر هذا الشعب. ما تكسرش وحاوزنا فرنسا كجديد وقدام والحرار تاع الجزائر والحراس تاع الجزائر ولاد حسيبه ولاد علي لابوات ما ينهزموش قدام الوزير السابق تاع عبد العزيز بوتفليقه. الوزير السابق تاع عبد العزيز بوتفليقه اللي يمثل الاستمراريه في شكلها الرديء باش نقولوها، ماهوش مابا في المستوى تاع عبد العزيز بوتفليقه. الاستمراريه في شكلها الرديء لن ينتصر على هذا الشعب. حاولوا يكسرونا. انا انتمي الى جيل تاعو حكمنا بالعنف تاعو وحدانا، كنا نعرفوش نديروا السياسه غير بالدبزه وبالعنف، وجات العشره السوداء. الجيل تحت جديد اتعلم من اخطاء تاع الجيل تاعنا وقال ما تكلخونهالناش بالسلميه، نحيوكم كاع تتنحاو كاع، لان تعلمنا حاجه باللي السلميه والديمقراطيه والنضال المتواصل هو اللي يبني المستقبل تاع الشعوب. اني فرحان بزاف على واش صار اليوم، واني فرحان بزاف كي نشوف دي جون من لي كارتي بوبولار راهم رفدوا المشعل تاع علي لابوات وتاع التيغورات. راني فرحان كجديد راهو ولا بطل تاع الديمقراطيه في الجزائر، كيما علي لابوات كان بطل تاع التحرير في الجزائر. هذو الناس كما قال العنقه قراهم الجوع والحفاظ ويفهموا مش معناتها انك تنتمي الى شعب لا يقهر. شعب الجزائر لا يقهر يا تبون، شعب الجزائر لا يقهر. باش ما نقولش حاجه ماشي مليحه يا الناس اللي راكم طيحتوا بالبلاد وحشمتوا بالبلاد، ولكننا نحن نرفعوا راس تاع هذه البلاد. تحيا الجزائر. فتحي الوحده الوطنيه باسكو انا غاضتني حاجه بارابور لي زاكوزاسيون اللي اتهموهم به فتحي. سي الوحده الوطنيه، انا كي نقول الوحده الوطنيه نقول فتحي غراس. كنت دوك كنت نهضر في بيغبيغ تيليفزيون، قلت ما كاش واحد ديبلاصا في الجزائر في الجيري كيما فتحي. من نجيبو ماشي زعما عنده دي موايا، عنده طوموبيل تاعو ولا عنده شوفور، نو بلي موايا تاعو بدراهمو بالمصروف تاعو بيرسونيل يديبلاسي. واي واحد يقول له اروح برك نشربوا قهوه يروح، واحد يقول له اروح برك نتلاقاو في الدار يروح. ديرنييرمون رحنا لواحد في بليده ضحكني، قال له واش بيك انت اللي يقول لك ارواح تروح ما تخافش. صدق اي واحد مفطر في الدنيا يقول له ارواح. ديرنييرمون عيطوا له في التيميمون كان يوجد باش يروح للتيميمون. اللغوات كان عيطوا له من اللغوات، اسمح لي عيطوا له من اللغوات، كان يوجد الاخر باش يروح اللغوات، وكان يروح في البيس في الطاكسيات وين جات يروح ليسونسيال يروح. يقول لي ميم واحد يعيط لي، كان دي مومون يعيطوا له زوج ولا واحد يديبلاسي على جالو. صدق هذه واش
انا فتحي نشوفوا هو سي لالجيري، سي الوحده الوطنيه، هذا هو فتحي. يحب الجزائر بزاف، جامي يلام بوكو لالجيري، وماشي بالهضره، بالفعل. Exactement, juste un petit rappel par rapport à les accusations, à part l'unité nationale, les autres accusations. كاين إهانة رئيس الجمهورية، وكاين إهانة الهيئة النظامية، وتهديد الوحدة الوطنية بسبب المنشورات تاعو في الفيسبوك زعما، وكاين زوج واحد اخرين نسيتهم، كيف دون لو سونس تهديد، دون لو سونس المنشورات، المنشورات اللي يكتبهم. يعني tous les accusations ça concerne ces publications, ces déclarations. les publications تاعو، les déclarations، les vidéos. هذه تشوف لي بوبليكاسيون تاعو كاع كلش بوليتيك، ما كانش، ما فهمتش انا، غير هما اللي يهددوا الوحده الوطنيه، هما اللي يهددوا الوحده الوطنيه، النظام هذا اللي يهدد الوحده الوطنيه. شكون ينكوراجي الغاسيزم، شكون ينكوراجي الريجيوناليزم، سي تو راح تشوف لي بوبليكاسيون تاع فتحي غراس وين جيب لي جمله واحده وين سب دي زالجيريان، ولا وين ميز بين ريجيون وواحده اخرى، ما كاش، هما اللي يديروها، هما اللي يهددوا الوحده الوطنيه ويهددوا الجزائر كاع. صدق رانا كل يوم راهم يدمروا في الجزائر، كل يوم راهم يدمروا فيها. يا قالوا هذوك قال لي هذوك الجماعه الصغيره راح انتخبت في دوز، قال لك ننتخبوا باش ما يدخلش الناتو. هذو ناتو علاش كنا هما كي الناتو لا ميم شوز، هما دمروا البلاد، يدمروها شاك جو غيتدمر في يدمروا فيها. سي لو كومبا، النضال المتواصل. الحاجه المهمه سيتو في هاد لي مومون ديفيسيل وين كاين لا ريبريسيون، وين كاين سي التضامن، سي لا سوليداريتي. هي الصح، انا رحت كي شفت فتحي شفت لا سوليداريتي بين المحابسيه، سي اكستراوردينير. هي التضامن هو الصح، هو اللي يخلينا كيفاش قويين، واليد في اليد انتر لي زالجيريان اللي راهم في الخارج اللي راهم في الداخل، بوغ باش ننجحوا، باش يروح هذا النظام ونبنيو لالجيري دو دوما، والالجيري اللي يتمناها اي شاب واي جزائري. فوالا، شكرا. ميرسي مدام. شكون اللي قال ما بقى الاستعمار في بلادنا، باقي سيف الظلم في وجه الشعب الغلبان، ندرة الرجال في القبر شكون اللي شادنا، قول يا حليلها الجزائر هادي مدة وزمان، الحرية في أرضها طارت بلا جنحان. بسلمية شعبنا العرق وتعبنا، وبقدرة ربنا نجيبوها يا شجعان. بسلمية شعبنا العرق وتعبنا، وقدرة ربنا نجيبوها يا شجعان.